السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. القصة ديال اليوم كتبدا مع واحد المرأة اللي كبيرة في l'âge ديالها وهي السحارة. هذيك المرأة ديما كتشوف شي دري ولا جوج كدير واحد الدار ديالها، كدير فيه شي عمليات مشي حتى ليه. واحد النهار خرجات مع العشية، يتم غادية في الطريق وهما يبانوا ليها واحد 4 ديال الدراري لاعبين كورة. صافي هي غادية وكتقرب ليهم دقه دقه، هي توصل حداهم، هي تشد العكاز ديالها، هي تبقى كتفرج فيهم، هي تبدا تعيط ليهم. وهو يجي عنده واحد هو القافز في هذاك الدراري ويقول لها مالك يا الوالدة فاش نعاونك؟ هي تقول لها وليدي انا عييت وبغا نوصل البلاكه ديال الطوبيس، واش تقدر تعاوني؟ ويقول لها مرحبا الوالدة على الراس والعين. ويتم شاد ليها في يديها وغادي بها دقه دقه. ومن العقلية الخبيثة اللي عندها هي غادي وكطمن فيه، كتقول لها وليدي انا اللي عندي ولاد قداك وعزاز عليا. المهم بقاش كطمن فيه. صافي الدري وصل عاد ديك البلاكه ويقول لها الوالدة ها انت وصلتي للبلاكه، صافي انا غادي نمشي. يقول لي وليدي راه الطوبيس ما كيدوزش من هنايا، وصلني البلاكه ديال الطاكسيات. صافي والدري على النية ديالو، صافي تا هو مشي وصل البلاكه ديال الطاكسيات. غاديين في الطريق غاديين وما يوصلوا لواحد البلاصة خاوية غير الخلا والقفار. هي تجبد من هذاك العكاز ديالها واحد السيف يتحطوا ليه على الراس ديالو، قالت ليه تنفنف ها ولا ها عرضتك بطانه وليدي، زيد معايا وسكت. صافي هذاك الدري تبدل اللون ديالو ويولي صفر. صافي تما وغاديين غاديين غاديين خرجوا من المدينة وهما يتما وغاديين في واحد الطريق كدير واحد الغابة كتخلع. صافي غير دخلوا لهديك الغابة يدخلوا لواحد الغار ديالها. صافي غير دخلوا هذاك الدري مني شاف هذاك المنظر تماك تصدم، ما بقاش قادر يدوي. شاف حيوانات كتكلم، شاف فيران، شاف بزاف ديال الحوايج اللي عمرو شافها. وكترجع بينا الاحداث ديال هاد القصة هادي عند هادوك 3 ديال الدراري اللي كانوا الصحاب ديالو. شافوه بلي تعطل عليهم بزاف وهما يتخلعوا عليه، مشاو نيشان للدار ديالو. صافي ملي مشاو للدار ديالو بداو كيعيطوا ليه، ما خرجش عندهم. وهو يخرج عندهم خو الكبير ويقول لهم ياك كان معاكم؟ هما يقولوا ليه كان معانا، ولكن رجعت واحد المراة باش يعاونها ومشي يعاونها ومن تماك ما شفناش. ويقول لهم فين كنتو؟ ويقولوا ليه في ال terrain اللي حدا الدريبه. صافي مشاو يشوفوا داك ال terrain ما لقاو ليه حتى شي اثار. خو نيشان مشى يديكلاري عند البوليس بلي خوه اختفى. البوليس بداو كيسولوا في هذوك الدراري، كيقولوا ليه كيف دايرة هاد المراة، بداو كيعطيهم في المواصفات ديالها. المهم البوليس خداو كاع هذوك الشيء اللي خاصهم، وهذوك الدراري رجعوا للدار. وكترجع بينا عاوتاني الاحداث اللي عند هذاك الدري اللي دخلات لواحد البلاصة وسدات عليه. المهم الدري تبدل 180 درجه ولا عبد عندها، ولا كيعرفها غير هي، كيعيط عليها بلا لا لا لا. وهذيك المراة سحاره، حتى هو كيتعلم منها الشعوذة. صافي ولا واحد العبد مخلص عندها. دارت الايام وتنسات القصة ديال هذيك الدري، داروه من المفقودين. دارت بينا الايام وهذوك الدراري كانوا بايشين في واحد الدار ب3 عند واحد فيهم، وهذيك السحاره جات عندهم في الليل، كانوا ناعسين مغطين بغطا واحد. هي تجي كتسلت ليهم بشوية، هي تجبد داك العكاز ديالها، هي تبدا تنغز في الاول. كيفيق للدراري صحابو كيقول لهم الدراري بركة من هاد البساله، شكون اللي كينغزني، شكون اللي كيضربني في الليل، خليونا نعسو. صافي كينعسو عاوتاني شوية كتجي لواحد اخر كتنغزو حتى هو. كيفيق حتى هو، مالكم الدراري هادي. واحد شوية بقاو كاملين فايقين، هو يحسوا بان شي واحد اللي كينغزم ماشي هما اللي كينغزوا بعضياتهم، هما ينوضوا ما يتجمعوا عليه وما يلقاو هذيك السحاره. صافي تجمعوا عليها، شدوها وما يبداو يسولوا فيها فين درتي لينا صاحبنا، فين درتي لينا صاحبنا. كاع ما بغات تكر ليهم والو. صافي ربطوها بواحد السناسل وما يزيروا عليها مزيان، وما يمشي يتجمعوا ويقولوا لهم هاد الهضرة خاصها تبقى بيناتنا حنا بثلاثة، حتى شي واحد ما خاصو يعرف حتى نرجعو الصديق ديالنا، خاصها تقر ضروري. هما يرجعوا عند البيت وهما يبداو يعذبوا فيها. جابوا موس وهما يبداو يقطعوا لها في الطرف ديال اللحم ديالها، هذاك الطرف كيعاود يرجع لبلاصتو، كيقطعوا طرف اخر كيعاود يرجع لبلاصتو. داروا مع انواع الطرق ما فلحات معاها حتى شي طريقه. وواحد خونا هو يشوف العكاز ديالها، شاف فيه واحد اللعيبة اللي كتحرك، وهو يجبد منه سيف وهو يبدا يقطع فيه طروفه. هذيك الساعة عاد ولات كتألم وكتحس بهذاك الشيء اللي كيتقطع منها، حيت هذاك السيف فيه شي حكمه اللي ما عرفت شناهي، الله اعلم. المهم غير كيزيد يقطع لها طرف اخر بدات كتوعد وكتألم بزاف. هي تبدا تقر ليهم بشوية بشوية، هي تقول ليهم راه الصديق ديالكم كاين في واحد البلاصة فلان فلانيه، راه كاين تماك، راه ما كذبتش عليكم. صافي هذاك الدراري شدوا هذاك الشارفه قطعوها طرافي صغار بهذاك السيف ديالها، وما يديروها في قراعي وما يلوحوها في الواد، وما يمشيو لهذيك البلاصة اللي قالت ليهم، وهما يلقاو الصديق ديالهم في واحد الحالة لا يرجى لها. عتقوه ردوه، ولكن صعيب باش يرجع هذاك الدري اللي كان. المهم هاد القصة راه من الخيال، كنتمنى تكون عجباتكم. كان معكم خوكم ناتشو، peace لكم كاملين، وعمركم ديروا الثقة في شي واحد، ديروها في الله والوالدين والعائلة المحيطة بكم الصغيرة. peace لكم كاملين الخوت، تهلاو ليا في راسكم.